كوكو لي في صافا لاباس عليكم؟ واش خباركم؟ نتمنى تكونوا على خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. اذا غادي نشارك معكم في هذا الفيديو طريقتي لتحضير بسطيلات صغار بالحوت اللي صراحه كيجيو معلكين ورائعين. نخليكم مع مقادير هذه الوصفه وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج 500 غرام ديال فواكه البحر، كذلك 200 غرام ديال فيرميسيل اولا شعريه صينيه، عندنا قزبر ومعدنوس مقطعين، عندنا كذلك زيتون خضر مقطع وجوج معالق زيت الزيتون، وعندنا 2 معالق ديال عصير الحامض وجوج معالق صوص الصوجا، وعندنا 2 معالق ديال الزبده، كذلك معلقه ديال الزعفران، معلقه ديال التحميره وشويه ديال الهريسه اولا السودانيه وشويه من كنور ديال الحوت. كذلك غادي نحتاج شويه ديال الملحه، ابزار والكمون وجوج فصوص ديال الثوم اللي غادي يكونوا مبشورين. اذا نمروا لطريقه التحضير. اول حاجه غادي نديرها غادي ناخذ الفيرميسيل وغادي نصب عليه هذاك الماء سخون، سواء تقدروا ديروا الماء ديال الكروفيت ديال القشره ديال الكروفيت اولا شي حاجه بحال هكا باش كتنسم لينا داك الفيرميسيل بالنكهه ديال الحوت. كنخليوها 5 حتى 10 دقائق ومن بعد كنصفيوها وكنقطعوها. اذا هنا في واحد المقلاة ساخنه غادي نوضع الزبده وزيت الزيتون وغادي نضيف دوك الفواكه ديال البحر اللي غادي نشحرهم مزيان حتى ونخليهم كيطيبوا تقريبا 10 حتى 15 دقيقه. انا هنا غادي نوضع القزبر والمعدنوس الثومه وجميع التوابل اللي كنا ذكرناهم. صافي غنديرهم كاملين هنايا وغادي نطحنهم مزيان حتى كنحصلوا على الشرموله. وهنا من بعد ما طاب داك الحوت غادي نضيف ليه ديك الشرموله صافي وغادي نخلطهم مزيان وغادي نخليهم شويه كيتقلاو. ومن بعد هنا كنضيف الشعريه الصينيه اللي كنا صفينا وقطعناها صافي كنخلط العناصر عاود مزيان. من بعد غادي نضيف عليهم الزيتون مقطع. اذا من بعد ما خلطت جميع العناصر دابا لاصوص ديالنا واجده غادي نخليوها تبرد ونمروا المرحله ديال تعمار البسطيله. غادي ناخذ ورقه البسطيله وغادي نقطعهم كما كتشوفوا عندي ورقه البسطيله كبيره دونك غادي نحاول نقطعها باش تعطيني بسيطلات صغار. صافي كناخذ واحد الاناء اللي هو صغير هو باش كنحط فيه البسطيلات باش يتقاد لا فورم ديالهم صافي وكنعمرها هذوك البسطيلات بلا فارس اللي عندنا. هنا من بعد ما عمرت البسطيله ديالي بلا فارس صافي كنبدا كنسدها وكنبقى كنطوي يعني نطويها للوسط باش هكا كتجيني الشكل ديالها مدور. وكذلك ما تنساوش ان تسدوا هذيك البسطيله بصفار البيض هو اللي كاولى ديروا تعاودوا صفار البيض بالماء والطحين. كنعاود نغلفها بورقه البسطيله اخرى باش هكا ما كتخرجيش ديك لا فارس وما كتقطعش. كنستمر بهذه الطريقه حتى كنكمل البسطيلات اللي عندي.
صافي هنا من بعد ما ساليت غادي نوضع دوك البسطيلات في لاطا وغادي نسكيهم بواحد الكوردون صافي باش هكا ما كيطرطقوش لينا في الفران، وغادي ندهنوهم بالزبده وصافي كندخلوهم الفران على درجه الحراره 180 كنخليهم حتى كيذهبوا كيولي لونهم مذهب صافي كنخرجوهم وبصحه وراحه. وهادو هما بسطيلات ديال الحوت اللي صراحه كيجيو كيشهيو. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ولا عجبوكم دائما نيزيتي با باش تخليو لي دي لايك او دي كومونتير وتبارطاجيو لا فيديو مع الاحباب ديالكم.